السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو دي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي دي في لا دوزيام بارتي من اخر السوب بارتي دي اللي غادي نشوفوا فيها لا ديريفي دو لا فونكسيون غاسين انيام. دونك تعرفنا في لو بروميي كور تاع لا كونتينيتي دو فونكسيون تعرفنا على شنو هي لا فونكسيون غاسين انيام. دابا غندوزو كيفاش غادي نديرو فوقاش غتكون هاد لا فونكسيون غاسين انيام ديريفابل على واحد لانترفال وشنو هي لا ديريفي تاعها. هذا هو الهدف من هاد لا فيديو هادي. هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا لا بروبوزيسيون وغنديرو تما دو زيكزامبل وابري غنحاول نخدم معكم داك لابليكاسيون. هذه هي لا فيديو تاع سميتو. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله نحاول نخدم معكم ديك البروبوزيسيون وغنديروا ليها واحد ليكزامبل. دونك نرجعوا دابا لا بروبوزيسيون. انت بما بروبوزيسيون شنو كيعطيونا؟ اذا بروبوزيسيون مزيان عطاونا سواء ان اونتي ناتورال سوبيريور ايكالا 2. اذا عطاونا سوا واحد الان ابارتيال لان هاد الان هادي صوفا شنو غنحيدو منها ولا بريفي دو نحيدو منها 0 و 1 معنى اخرى شنو بقى من 2 للفوق. مزيان. اذا لا بروميير بوين شنو قالوا لنا تمايا في لا بروبوزيسيون؟ قالوا لنا بان لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس غاسين انيام دو اكس معنى اخر غاسين انيام دو اكس. ماذا هاد لا فونكسيون هادي؟ قالوا لنا راه ديريفابل. هاد لا فونكسيون هادي مالها ديريفابل سور ار ايطوال بلس اللي هي لانترفال اوفير 0 بلس لانفين. مزيان. اذا ديريفابل على هاد لانترفال. اذا بوغ توت اي اون شنو تمايا؟ قالوا لنا اي اون بوغ توت اكس ابارتيال لهاد ار ايطوال بلس. اذا بيسكو الي ديريفابل دونك غتكون عندها فونكسيون ديريفي. اشنو هي هاد لا فونكسيون ديريفي تاعها؟ دونك لا فونكسيون غاسين انيام دو اكس لا ديريفي تاعها اشنو هي؟ اذا هي 1 على ان فوا شنو؟ فوا راسين انيام تاع اكس وكنديرو على بيسونس كنمشيو لهاد الان هادي وكنقصو منها واحد لواحد كنديرو ان موان 1. هذه هي لا ديريفي تاع غاسين انيام دو اكس. دوزيام بوين من اخر لا بروبوزيسيون الثانيه. اش قالوا لنا تمايا؟ دابا تما شنو بغينا نديرو فوقاش هاد لا فونكسيون هادي لا فونكسيون راسين انيام تاع واحد الاو غاسين انيام تاع واحد الفونكسيون. من اخر هنا راه عندي الكومبوزي تاع دو فونكسيون، عندي غاسين انيام وعندي لا فونكسيون او. دابا فوقاش عندنا هادي اي ديريفابل سور واحد لانترفال اي فوقاش سي هاد لا فونكسيون غاسين انيام تاع او غتكون ديريفابل على واحد لانترفال اي فوقاش سي. اشنو هما الشروط؟ الشرط الاولاني نسميه ا هو خص تكون لا فونكسيون او مالها اي ديريفابل سور اي. مزيان. والدوزيام كونديسيون هو شنو؟ هو خص تكون شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا سي او ايتيم فونكسيون ديريفابل وخصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. معنى اخر خص تكون او ستريكتومون بوزيتيف سور اي. المعنى تاع هادي بوحدها شنو هي تكون او دو اكس supérieur strictement à 0 pour tout x appartenant à i. المعنى تاع لا فونكسيون او strictement positive sur i. المعنى تاع شنو هي لا ديفينيسيون تاع هادشي؟ هو تكون او دو اكس strictement positive ولا supérieur strictement à 0 pour tout x appartenant à i. دونك الا كانت او كتحقق هاد جوج شروط الور غنقولوا بان غاسين انيام تاع او راه ديريفابل على هاد لانترفال اي. بمعنى اخر راسين تاع شي فونكسيون غادي يكون ديريفابل على واحد لانترفال فوقاش الا كانت لا فونكسيون اللي لداخل ديريفابل على داك لانترفال اي وتكون هاد لا فونكسيون اللي لداخل سميناها هنا او تكون ستريكتومون بوزيتيف على اي. اذا في هاد الحاله دابا عندنا هادي اي ديريفابل اي اون. اذا ملي غتكون ديريفابل دونك غتكون هاد لا فونكسيون عندها واحد الفونكسيون ديريفي. لا ديريفي تاعها اشنا هي؟ انتبهوا شنو كنديروا؟
كنمشيو نديرو في النوميناتور، كنديرو هنا او بريم، كنمشيو داكشي اللي لداخل كنديرو ليه هنا ديريفي على شنو؟ كنديرو ان فوا شنو؟ فوا راسين انيام تاع او، هادشي كامل على بيسونس ان موان زان. شتي هادي راه كا بارتيكولي تاع هادي، شتي هادي راه هي ما هي الا كا بارتيكولي. الا كانت او كتساوي اكس، اشنا هي لا ديريفي تاع اكس هنايا؟ لا ديريفي تاع اكس راه هي ان. اذا هادي راه حاله خاصه تاع هادي. مزيان، هاد القاعده هادي اذا خصكم تعرفوا فوقاش راسين تاع شي فونكسيون كيكون ديريفابل على واحد الانترفال، ها هما الشروط بجوج، ولا ديريفي تاعها هي هادي. ندوزو لدوك جوج تاع لي زيكزومبل. نبداو بالاكزومبل الاولاني. اشنو عطاونا تمايا؟ قلنا اف دو اكس اتيكالا شنو؟ اتيكالا راسين كوب ولا راسين تخوازيام دو اكس. مزيان، اذا شنو عندنا هنايا؟ اذا عندنا هنا هاد لا فونكسيون هادي راه ديريفابل على، اذا قلنا اف مالها اي ديريفابل هنا بوغ توت ان سوبير، بوغ توت ان يكون ان انتي سوبير او ايكال ا 2. كي داير هادي غتكون ديريفابل على هاد الانترفال، ديريفابل سور ار ايطوال بلس اللي كيساوي لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. وشنو هي لا فونكسيون ديريفي تاعها؟ اي قلنا اف بريم دو اكس هي لا فونكسيون راسين كوب تاع اكس غنديرو ليها البريم. شنو هي البريم تاع هادي؟ هي 1 على 3 ان فوا راسين تخوازيام ولا راسين كوب تاع اكس على بويسون شحال؟ ان موان 2. غتمشي غدير 3 موان 2 هي هادشي. هادي هي لا ديريفي تاع اف في هاد الحال هادي. غندوزو للدوزيام اكزومبل. قلنا شنو؟ قلنا عطاونا جي دو اكس اتيكال شنو؟ الراسين تخوازيام تاع شنو؟ تاع 2 اكس موان 3. مزيان، اول حاجه نحددو دي دو جي. اول حاجه نحددو دي دو جي. قلنا اشنا هي دي دو جي؟ هي لي زيليمون اكس من ار تيكو خص تكون ديما داكشي اللي وسط الراسين كيف ما بغا يكون الراسين انيام، خص داكشي اللي داخل تاعو يكون بوزيتيف. مزيان، دابا خصني نمشي ندير نغيزود هاد لينيكواسيون هادي. اذا 2 اكس موان 3 ايكال 0 سي سولمون سي فوقاش سي اكس ايكال 3 سور 2. تبعوا معنا، غنمشي ندير طابلو دسين. هادي نورمالمون راه باينه خص يكون اكس سوبيريور ا 3 سور 2. كاين عاد تبعوا معايا. كنديرو هنا لي سين هادي راه كتكتب على شكل ا اكس بلس بي، ا اكس بلس بي. مزيان، كنديرو هنا لو سين دو ا وهنا مول لو سين دو ا. عندنا ا هي 2، دوك لو سين تاع 2 راه بوزيتيف وهنا. مزيان، اذا شنو هي دي دو جي؟ هي لي زيكس ابارتين ار، لي زيكس ابارتين ار بحيث يكون هادشي بوزيتيف. فين عندنا شي بوزيتيف؟ عندنا بوزيتيف او ايكال 0 من اخر هي من 3 سور 2 تال بلس انفيني، او 3 سور 2 راه داخله عندنا في هاد البورن هذا. عندنا فيرمي. علاش؟ لان قالوا لي او ايكال 0 وفي 3 سور 2 هادشي راه ايكال 0 من اخر 3 سور 2 راه داخله. مزيان، تبقى فاكم. مزيان، دابا السؤال هو غتكون جي ديريفابل على اي انترفال؟ على اش من انترفال؟ صافي. هاد لا فونكسيون هادي جي اشنا هي؟
واخا اسمحوا لي هكاكم. دابا هاد لا فونكسيون جي غتكون دير هادي راه سيكري سو لا فورما د لا فورما هادي. عندنا راسين انيام، عندنا هاد في هاد الحاله ان هي 3 وعندنا شنو هي يو في هاد الحاله هي 2 اكس موان 3. اذا هاد جي غتكون ديريفابل على اش من انترفال؟ غتكون ديريفابل على واحد لانترفال اي. اشنا هي لا كونديسيون؟ خص تكون ديك او. معنى اخر غنمشيو نشوفو او داكشي اللي داخل. شنو هي او؟ هي داكشي اللي داخل تاع الراسين. اشنو اللي كاين داخل تاع الراسين؟ هي 2 اكس موان 3. اذا غنقلبو هنايا داكشي علاش درت هادشي. فوقاش كتكون هاد او ستريكتومون بوزيتيف؟ معنى اخر من 3 سور 2 لبلوس انفيني، ولكن واش 3 سور 2 داخله ولا خارجه؟ حنا في لونسومبل ديفينيسيون كاينه او ايكال، ولكن في هادي فين غتكون ديريفابل؟ معنى اخر فين غتكون لا فونكسيون جي ديريفابل؟ غتكون ديريفابل فين؟ على واحد لانترفال فين 2 اكس موان 3 خصها تكون ماشي بوزيتيف ستريكتومون. هنا راه كاينه ستريكتومون بوزيتيف. اذا هاد 2 اكس موان 3 ستريكتومون بوزيتيف على اش من انترفال؟ على الانترفال 3 سور 2 بلس انفيني ولكن اوفير. علاش؟ لان في 3 سور 2 راه ايكال 0. حنا ما خصناش تكون ايكال 0، خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. تبعوا شنو غنكتب؟ قلنا 2 اكس موان 3 بوزيتيف. هادشي بوغ توت اكس ابارتي لاش من انترفال 3 سور 2 بلس لانفيني. درت هنا بوزيتيف، درت ستريكتومون بوزيتيف ياك. دونك هذيك 3 سور 2 خصها تكون خارجه هنا. علاش درت هنا او ايكال؟ لانني هنا كنقلب فين ايكال 0 فين بوزيتيف. هنا غتكون ديريفابل على الانترفال فين غتكون او ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. اي قلنا اذا ها هو الشرط تحقق. هذه هي او 2 اكس موان 3 راه ستريكتومون بوزيتيف على اش من انترفال؟ على هذا الانترفال هذا. دونك هذا هو اي عندي. مزيان. شنو هو الشرط دابا؟ هذا الشرط الثاني. الشرط بي شنو هو الشرط الاولاني؟ الشرط الاولاني هو هاد لا فونكسيون هادي او. هذيك لا فونكسيون اللي كان وسط الراسين اللي هي 2 اكس موان 3 خصها تكون ديريفابل على اي. اي قلنا هاد لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس 2 اكس موان 3 مالها اي ديريفابل سور اي اللي كيساوي شحال؟ علاش غتكون هاد لا فونكسيون هادي علاش غتكون ديريفابل على هاد الانترفال؟ لانها فونكسيون بولينوميال كار الي بولينوم. لان هادي بولينوم دو دوغري 1. دونك غتكون ديريفابل على اي انترفال كيف ما بغا يكون. اون بارتيكولير حنا باغينها غير هذا. دونك عندنا هادي هي او هي ديريفابل على اي. ها هي الشرط الاول. والشرط الثاني راه كيتحقق. دونك غنقولوا الور لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الراسين. اش من راسين؟ غنمشي حنا خدامين 3 الراسين 3 تاع 2 اكس موان 3 مال هادي اي ديريفابل. اذا هادي كتكون ديريفابل على الا كان هاد الشروط متحققين. دونك راه غتكون ديريفابل سور اي. ديريفابل سور اي اللي كيساوي شنو؟ 3 سور 2. ردوا البال عافاكم ديك 3 سور 2 راه خارجه. مزيان. وشنو هاد لا فونكسيون اللي كتحول شنو هي لا فونكسيون اللي كتحول اكس لهادشي؟ شنو سميتها؟ سميتها جي. دونك جي اي ديريفابل سور اي. وشنو هي اي؟ هي لانترفال اوفير 3 سور 2 بلس لانفيني. مزيان. دونك سوا واحد اكس ابارتي لاي اللي هو دونك دابا شنو عندنا جي ديريفابل على هاد لانترفال هادي. دونك غتكون عندها داله مشتقه. معنى اخر غتكون عندها جي بريم. معنى اخر غتكون هاد جي عندها واحد لا فونكسيون ديريفي على هاد لانترفال. اون جي بريم دو اكس ايتيغال شنو؟ هي راسين تخوازيام تاع 2 اكس موان 3 بريم. وشنو هي البريم تاع هادي؟ تبعوا معايا هنايا. شنو هي البريم تاعها؟ هي هادي. اذا كتمشي لداك الشيء اللي لداخل. هذيك لا فونكسيون اللي كاينه وسط الراسين كندير ليها لا ديريفي وكنحطها معنى اخر هي 2 اكس موان 3 بريم على شنو؟ على ان اللي هي 3 عندي في هذه الحاله فوا شنو؟
فوا راسين ان نيت اللي عندي هنا تروازيام تاع 2x موان 3 اشنو على بويسونس ان موان 2. دابا عندي ان هي 3 ملي غندير ليها موان 2 غتعطينا موان زا تعطينا 2. 3 موان زا هي بحال زعما بحال ما عارفينش هذا واخا ماشي مشكل. تساوي شنو لا ديريفي تاع 2x هي 2 ولا ديريفي تاع موان 3 هي 0. من اخرى تبقى لنا 3 وهذا الشيء غيبقى كيما هو. دونك هنا نديرو دونك هذه هي جي بريم دو اكس بوغ توت اكس كاين في هاد الانترفال هذا. ندوزو لابليكاسيون. اذا قالوا لنا تما كالكولي لا ديريفي دي فونكسيون نيميريك سويفون. نبداو بالحاله الاولانيه. قالوا لي تما كالكولي ما قالوش لي مونطري بانها ديريفابل ولا. غنمشي نكالكولي نيشان من اخر غنمشي نطبق هادي غنطبق هاد الغولاسيون هادي نيشان ما غاديش نمونطري بانها ديريفابل. اذا اون بسي بريم دو اكس شنو كتساوي هي شنو هي راسين خوازيام تاع شنو تاع اكس على بيسونس 3 موان 4 على بيسونس 4. هادشي كامل غندير ليه لا ديريفي. اذا دابري شنو غندير هنايا اذا غنمشي داكشي اللي لداخل غندير ليه لا ديريفي. معنى اخر غندير اكس على بيسونس 3 موان زان هادشي كامل على بيسونس 4. هادشي كامل غندير ليه البريم على شنو على 3 فوا راسين تخوازيام تاع اكس على بيسونس 3 موان زان على بيسونس 4. هادشي كامل على بيسونس ان موان 2 ان موان زان 3 موان زان هي 2 هي 2. واخا لا ديريفي تاع اف على بيسونس ان اف على بيسونس ان اف على بيسونس ان لا ديريفي تاعها شنو هي ان فوا اف بريم فوا اف على بيسونس ان موان زان. اذا دابا عندي هنا ان هي 4 وعندي الاف هي اكس على بيسونس 3 موان زان. دونك غندير هي 4 فوا شنو فوا اف. شنو هي اف اف هي هادشي اللي داخل هنا هي اكس على بيسونس 3 موان زان بريم فوا شنو فوا اف اللي هي اكس على بيسونس 3 موان 4 على بيسونس شحال على بيسونس كنمشيو لان وكنقسمو منو الواحد. دونك غتعطينا هنا 3 لتو على 3 فوا داكشي غيبقى كيما هو. شنو غنديرو هنا نحاولو نحسبو هادشي. دونك 4 هي لا ديريفي تاع اكس على بيسونس 3 هي 3 اكس كاري لا ديريفي تاع موان زا هي 0. دونك فوا شنو اكس على بيسونس 3 موان زا على بيسونس 3. هادشي كامل على 3 فوا الراسين تخوازيام تاع اكس على بيسونس 3 موان زا على بيسونس 4. هادشي كامل لو تو على بيسونس اللي ممكن دير هنا هي تسامبليفيها 3 مع 3 وتكتب داكشي اللي بقى. ندوزو لا فونكسيون الثانيه. قلنا في بريم دو اكس تيقال شنو تيقال هي السينوس تاع الراسين تخوازيام ولا راسين كوب تاع اكس كاري بلس اكس بلس هادشي كامل غنديرو ليه لا ديريفي البريم. يلا تبعو معايا. ملي تكون عندك الكومبوزي رد البال هنا عندي السينوس تاع هادشي معنى اخر عندي الكومبوزي تاع دو فونكسيون تمايا. ملي تكون عندك جي تاع اف دو اكس البريم تاع هادي شناهي كتمشي لداكشي اللي لداخل كدير ليه البريم هي اف بريم دو اكس
فوا شنو؟ فوا جي بريم، هنا ماشي فوا كومبوزي، جي بريم تاع شنو؟ تاع اف دو اكس. هاد القاعده اللي غنطبق هنايا. دونك عندي لا فونكسيون جي هي السينوس، وعندي لا فونكسيون اف هي داكشي اللي لداخل، هي ديك راسين كوب. نعاود، عندي لا فونكسيون جي هي السينوس، وعندي داكشي اللي لداخل هي اف، من اخر اف دو اكس هي ديك. دونك اش غندير؟ غنمشي نهز اف دو اكس داكشي اللي لداخل اللي بين قوسين، غندير ليه لا ديريفي. ها هي معنى اخر هي الراسين تخوازيام تاع اكس كاري بلس اكس بلس 1، هادشي كامل بريم، مزيان، فوا جي بريم. شنو هي جي بريم؟ هي سينوس بريم، ماشي سينوس دو اكس، لا، سينوس بريم تاع شنو؟ سينوس بريم تاع اف دو اكس. اف دو اكس هنا كنخليوها مزيان. غنرجعو دابا اشنو هي لا ديريفي تاع غاسين انيان، هي هادي، هي كنمشيو داكشي اللي داخل كنديرو ليه لا ديريفي على ان فوا راسين انيان تاع دو اكس لا بيسونس، كنمشيو لهاد الان وكنديرو ليها موان زان. دونك هي اكس كاري بلس اكس بلس 1 بريم على 3 فوا شنو؟ فوا راسين كوب تاع اكس كاري بلس اكس بلس 1 على بيسونس 3 موان زان اللي هي 2 فوا. مزيان، شنو هي لا ديريفي تاع السينوس؟ لا ديريفي تاع السينوس هاهي، لا ديريفي تاع السينوس هي الكوس. دونك هاديك السينوس بريم هي الكوس تاع اف دو اكس، غنخليوها. يلا، لا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس، لا ديريفي تاع اكس هي 1، ولا ديريفي تاع 1 هي 0. لو تو على هادشي ما كاين لا لي ديفالور، غتخلي داكشي كيما هو. فوا الكوس الى عجبك هادشي اللي كندير متنساش دير جيم لا فيديو، بارطاجي مع صحابك، وما تنساش دير ابوني لاشين تشجيع لنا على بذل المزيد من المجهود. والله يعاونكم وتهلاو فريسكم.